mes amis ومرحبا بكم من جديد في قناة ليكسبير إيكول دو في. الدرس ديال اليوم غادي يكون هو لي زادجيكتيف دو ناسيوناليتي اولا صفات الجنسية. قبل ما نشرحوا الدرس خصنا نعرفوا اولا شنو هي لا ناسيوناليتي اولا الجنسية. تعريف بسيط من الجنسية: la nationalité est un concept multiforme relatif à l'appartenance d'une ou d'un groupe de personnes à une nation culturelle ou politique déterminée ou possédant la volonté d'exister. الجنسية عامة هي متعددة الأوجه، كتعلق بالانتماء ديال واحد الفرد أو مجموعة ديال الناس من واحد الدولة. هاد الدولة كيكون عندها ثقافة وسياسة وبعض المرات حتى لغة مشتركة، يعني كتجمع ما بيناتهم، تكون عندهم جنسية اسمها جنسية. كاين الناس اللي كيكون عندهم دوبل ناسيوناليتي اولا جنسية مزدوجة. اشنا هي الجنسية المزدوجة؟ حتى هي جبت واحد بتي ديفينيسيون ديالها. Double nationalité est attribution à un même individu de deux nationalités différentes par application concurrente de la législation de deux États. يعني هو الجنسية المزدوجة كتسند من واحد الفرد كيكون كينتمي لجوج ديال الدول مختلفين بسبب تطبيق متزامن التشريع ديال الدولتين. كيفاش هادشي هدايا؟ اعطيكم واحد المثال. مثلا انا الاب ديالي فرنسي والام ديالي مغربيه، انا غيكون عندي جوج ديال الجنسيات، جنسيه فرنسيه مغربيه اولا مغربيه فرنسيه. دابا غادي ننتقلوا للدرس ديالنا اللي هو les adjectifs de nationalité. Les adjectifs de nationalité sera placé après le substantif qui l'accompagne. يعني ان هاد الصفات ديال الجنسيه كتموقع بعد الاسم المصاحب ليه. كاين صفات الجنسيه يعني لي adjectifs de nationalité اللي ما بين لو فيمينا و لو ماسكولين ما كتبدل حتى شي حاجه من غير ان الفيمينا اون اجوت يعني ملي كتكون عندنا المؤنث كنزيدو ملي كتكون عندنا المذكر كنكتبوها بلا عندي deux exemples ici. كاين لا فرانس اللي هي الدولة، إلا جينا نقولو بور لو ماسكولين أولا بالنسبة للمذكر نقولو فرونسي يعني فرنسي، بالنسبة للفيمينا أولا للمؤنث نقولو فرانسيز فرانسيز يعني فرنسي. الفرق ما بيناتهم يعني من بين لو ماسكولين اي لو فيمينين هو ديك او اللي زدنا لو فيمينين ولا ديك او اللي زدنا للمؤنث. عندي اكزامبل واحد اخر اولا مثال واحد اخر اللي هو لو مكسيك. الدوله هي المكسيك. بالنسبه للمذكر قلنا مكسيكا مكسيكا، بالنسبه للمؤنث اولا للفيمينين مكسيكان. لاحظتوا حتى لا برونونسياسيون كتختلف، مكسيكا مكسيكان. يعني الفرق ما بين لو ماسكولين اي لو فيمينين هو داك او اللي زدناها بطبيعه الحال في اخر ديال لادجيكتيف دو ناسيوناليتي. دابا غادي ننتقلوا لي زادجيكتيف دو ناسيوناليتي اللي في الماسكولين كينتهوا او ان وفي الفيمينا كنعدلو او دوزان او. عندي مثال بحال هنايا لو بريزيل اللي هي البرازيل. في الماسكولين اولا المذكر كنقولو بريزيليان، في المؤنث كنقولو بريزيليان. لاحظتوا كاين فرق ما بين المذكر اولا الماسكولين اي لو فيمينين. يعني في الماسكولين النهايه ديال لادجيكتيف دو ناسيوناليتي هي او ان،
في الفيمينا رجعت هي او دزان او، يعني بريزيليان بريزيليان. دابا غادي نعطي امثله يعني مختلفه بحال لو مكسيك ان مكسيكان اون مكسيكان، ديجا عطيتو. الاسترالي عفوا الاسترالي هي استراليا. بالنسبه للمذكر ان استراليان، بالنسبه للفيمينا اون استراليان. لاحظتوا حتى هي يعني في l'adjectif de nationalité بالنسبه للماسكولين ولا المذكر كتنتهي ب ان، وبالنسبه للمؤنث كتنتهي ب او دوزان او. غنمشيو دابا لاشين. بالنسبه للمذكر هي ان شينوا، لاحظتوا كينتهي ب او اي اس. بالنسبه للماسكولين، بالنسبه للفيمينا اون شينواز، لاحظتوا انه زدنا او بالنسبه للفيمينا. غادي نمشيو لي زيتازوني. ان امريكان اون امريكان، هي زدنا لا على فان او. masculin sans e ولا بلا e، وفي الفيمينا l'Argentine un argentin une argentine. un argentin يعني كينتهي ب ان، و في الفيمينا جعلنا ان او، زدنا او. une argentine. دابا غنتقلوا دي زادجيكتيف دو ناسيوناليتي اللي كيكون فيهم اما اختلاف يعني تقريبا كامل ما بين المذكر والمؤنث الماسكولين اي لو فيمينا، او لا كيكونوا يعني بحال لو ماسكولين بحال لو فيمينا، يعني بحال المذكر بحال المؤنث. كاين لا تركي في الماسكولين كنقولوا ترك يعني كتنتهي بسي، في الفيمينا كنقولوا حتى هي ترك، ولكن داك السي في الفيمينا تبدلت كيو او او، يعني تبدل تقريبا نصف لون. يعني ديك السي اللي كانت عندنا في الماسكولين رجعت في الفيمينا كيو او او. كاين لا غريس حتى هي نفس الحاجه في لو ماسكولين غريك، يعني كتنتهي بسي، وفي لو فيمينا غريك حتى هي ما بقاتش كتنتهي بسي وانما بالسي كيو او او، يعني ضفنا على ديك السي كيو او او. غننتقلوا دابا لا روسي. إلا لاحظنا لا روسي بحال الماسكولين بحال لو فيمينا، بحال المذكر بحال المؤنث. روس ماسكولين روس، الفيمينا روس، كاين حتى شي اختلاف. غنمشيو لا بلجيك. بالنسبه للماسكولين بلج، بالنسبه للفيمينا بلج، كتبقى هي حتى شي تغيير. لا سويس حتى هي سويس كتبقى نفس بالنسبه للمذكر وبالنسبه للمؤنث الماسكولين والفيمينا. لا سيربي aussi حتى لا سيربي، Serbe pour le masculin ou serbe pour le féminin. دابا غادي ننتقلوا لي زيكزامبل على شكل دي فراز اولا الامثله على شكل جمل. مثلا الجيري ولا الجزائر، بغيت نقول انا جزائري، يعني بالنسبه للماسكولين اولا المذكر غنقول جو سوي الجيريان. لاحظتوا الجيريان كتنتهي او ان على فان.
بغيت نقول أنا جزائرية je suis algérienne يعني مبقاتش ان وإنما رجعت دوزان مثلا بغيت نقول أنا جيت من الجزائر je viens de l'Algérie. غادي ننتقلوا لمثال آخر فيه autre nationalité أو لا جنسية أخرى ولا زادجيكتيف ناسيوناليتي ديال بلاد واحدة أخرى مثلا المغرب. بغيت نقول بأنني فخورة بأنني مغربية نقول je suis fière d'être marocaine. بغيت نقول فخور بأنني مغربي je suis fière d'être marocain. لاحظتوا l'adjectif de nationalité marocain في le masculin يعني في المذكر رجعت في المؤنث marocain يعني زدنا على على ف. Le couscous est un plat populaire au Maroc. الكسكس أكلة يعني شعبية في المغرب. غادي ننتقلوا مثلا لتونس. خلينا نشوفوا الجنسية مثلا تونس كيفاش نقول بأنني مثلا تونسي أو لا تونسية. Mon mari est tunisien. Mon mari est tunisien يعني رجلي تونسي tunisien ليا تونسي. بغينا نقولوا بالنسبة للفيمينا نقول mon épouse est tunisienne. لاحظتوا ديك تونيزيان اللي كيتايب ان في الفيمينا aussi رجعت دوزان بغينا ندخلو مثلا لا تونيزي في جملة نقول لا تونيزي est un pays de grand المغرب يعني تونس هي واحد البلد من المغرب الكبير. كان هذا هو الدرس ديال لي زادجيكتيف دو ناسيوناليتي او لا صفات الجنسيه بالنسبه للفيمينا اي الماسكولين. يعني كاين بعض الجنسيات اللي كيبقاو بحال لو ماسكولين بحال لو فيمينا يعني بحال مثلا سيرب كتبقى سيرب بالنسبه للفيمينا اي الماسكولين. كاين اللي كتبدل يعني في الماسكولين كتكون عاديه في الفيمينا كنزيدوا ليها غير كاين اللي كتبدل تقريبا كامله اولا بعض الحروف كيتبدلوا بحال تورك يعني كتكون عندنا سي كترجع كيو او. كاين اللي كنزيدوا لها كتكون عندنا ان بحال تونيزي كتولي تونيزيان تونيزيان كتكون عندنا ان كترجع دوزان الى اخره. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس ديال اليوم وما تنساوش الضغط على ابوني وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.